صعود متدرج، وبعدين نواصل إلى ما نوصل آخر نقطة اللي هي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المسافرون. كما عهدنا نحاول بقدر المستطاع نسلط على بعض الأماكن الموجودة في عمان. طبعا يمكن من محاسن كورونا، إذا قلنا في له محاسن، هي اهتمام الشباب والشياب نقول بالرياضة البدنية. فلذلك انتشأت كثير من الفرق المحلية اللي هي تهتم بهذا الرياضة، وتروح إلى أماكن مرتفعات جبلية، سهول، أودية، نوع من ممارسة الرياضة اللي تفيد البدن وبعيد عن الضغوطات النفسية وغيرها. هذا الطريق طبعا اللي بداية خلنا نقول بداية الصخور القلاميد الكبيرة. طبعا هذا الطريق لاحظتوه مثل ما قلت ميزته انه على مختلف المسافات ومختلف المستويات، لذلك اللياقة مطلوبة. نحن نأكد عادة دائما الناس ان تكون لياقتهم جيدة، ومثل ما لاحظتوا نعمل لهم نوع من الإطالة حتى لا يتعرضوا إلى شد عضلي وكذا. شوف الحافز كيف. يا سلام، يا الله يا الله، ايش اللي يسمع هالكلام تحبط له معنوياته، بل ترفعها إلى السماء. ما شاء الله عليك. إنه الشاب الصغير نقول وليس الشاب الكبير، وهو كذلك. نعم، وهو كذلك وهو محفزنا، وهو أبانا وأخونا. ما شاء الله. نعم يعطيه العافية دائما. نعم. والصحة. الله، اسمع، مجرد رقم، العمر مجرد رقم. يا ربي، حد فعل جريمة هنا. نعم، جريمة كبيرة. نعم. هناك يا اخوان بداية كهف، بحاول انزل له طبعا، لكن شوف العبارة اللي مكتوبة إن مع العسر. طبعا اللي يشوف هكذا يقول ما معقولة يكون في شيء مكان هناك. لا، في مكان وفي مطلع بعد، تطلع من هناك حد الطرف الآخر. ماشي، هذا هو كهف ما شاء الله كبير. شوف عاد هنا كيف. لاحظوا الكهف هذا، انا بحاول انزل تحت على اساس انه اعمل تصوير افضل. هكذا هذا الكهف ان شاء الله. طبعا في اخوان عندنا يكون ايضا عندهم رياضه تسلق الجبال. فكرت مانشستر سيتي. فمن هناك طبعا بيحاولوا ينزلوا بالحبال هنا. هذه رياضه اخرى استمتاعيه، وما شاء الله الشبيبه جايين يستمتعوا في هذا المكان. نحن للاسف اليوم عاملين مسار جبلي وليس تسلق الجبال. نلقاكم على خير ايها المسافرون. تلاحظوا طبعا ان الحجر املس هكذا، لذلك الواحد لازم يحتاط، لان احنا لازم طريقنا هذه الطريقه بنحاول نوصل. توكل على الله. كأنه إبريق احنا قاعدين والله الصورة. هاي الظهر اللي حابين نسويه على أساس إنه الظهر حد يساعدهم، لكن ضعيف. تفضل. أيوه. الطريقة الأخرى ممكن تعبر إلى هكذا. شوف الهمة الرجال، يا سلام، لا يحب صعود الجبال، يعيش أبد الدهر بين الحفر. كان صعب بالنسبة لي. نعم، حتى المسؤولين والمشرفين ما شاء الله طلبوا مني استمر. نعم نعم، وإنما قال استمر. نعم، تراكمي. نعم السكر نعم طبعا ما فيش
المشاركة 11.9. نعم. تمام؟ نعم. وعدد المشاركات بعد السنة أقل من سنة، لأن ما كل يوم وقت شهر. نعم صحيح. نعم. الفترة الحمد لله معدل راتبي إلى 7 إلى 7 من 11.9 ما شاء الله. تقريبا منذ كان الوزن قبل تشارك وبعد؟ وزني كان 135. 135 ما شاء الله سالم. بين حقيقة يعني. الحين 9 نعم. رأيها ما تكلف شيء. لا أبدا شنطتك وعزيمتك. نعم. وعدم النوم، نام في وقت معين بالليل، نام على كيفه دائما بالاستمرار. حبل الدوم قاص الحجر.